Donc, faisons un travail chacun dans sa rue pour pouvoir sensibiliser et comprendre la valeur de la Constitution. ميرسي بوكو. انا لو ممكن ان اضيف فقط فكره. تفضل. قبل ان اعطي الرفيق لانه احق الكلام مني. اولا فقط بخصوص فقط نقطه الدراسه التي اشار لها الصديق محمد، هي فعلا نقطه مهمه، انه ضروري جدا انه المشاريع التي يجب ان ننجزها ضروري ان تكون مسبوقه بدراسه، هذا لا خلاف حوله، لكن يجب ان نستحضر بعض الامور، انه حينما نتحدث عن دراسه بمقومات الدراسه العلميه نحن نتحدث عن مده زمنيه قد تطول في مجتمع نتحدث فيه مع عقليات تتغير اكيد في الحي نفسه، لكن بين الاب وابنه تجد اختلاف في طريقه التفكير وحتى في التصورات وفي التمثلات الفنيه، وهذا سيجعل الدراسه تطول. هذا من ناحيه. من ناحيه ثانيه الفنان، واخي محمد هو فنان، الفنان في اغلب الاحيان ينتصر يعني للادوات الفنيه لكي يمارس وان يجد مساحه لكي يرسم. ان تكلفه تبعات الدراسه هذا لا يكون في دائره اختصاصه، وايضا تجده لا يوليه اهميه كبرى. ثالث شيء هو انه يجب ان لا نتجاوز نقطه مهمه، هو ان المبادره التي تم انجازها هي ليست مبادره الدوله حتى تتم بشكل مؤسساتي تسبقه دراسه متبوعه بدراسه مشروع، وهذه البيروقراطيه التي تطول في احيان كثيره لانجاز مشاريع نريدها في مجالات مهمه. فبالتالي يجب ان نستحضر هذه العوامل. الدراسه هي مهمه، لكن في حالتنا هذه مبادره فرديه قام بها مجموعه من الشباب، لكن السؤال المطروح هو اين كان ساكنه هذا الحي اثناء رسم هذه الجداريه؟ أنا سعدت كثيرا حينما رأيت أنه تمت رسم جدارية أخرى، لوحة فنية تعبر عن هوية المنطقة، هذا أمر جميل، لكن أين كانت ساكنة المنطقة حين كان هؤلاء الشباب يرسمون هذه الجدارية؟ حين في اللحظة الدافئة كان يجب إعطاء وجهة نظر، السؤال عن ماذا سيرسم، إن كان فعلا هذا الحي متزمت في حديته، فيجب ان نستحضر هذه النقاط. لكن ان يتم ازاله جداريه وتعويضها بجداريه، اهم ما يمكن ان نحفظه لانفسنا كفاعلين في الشان الثقافي هو انه استمرت اللوحه الفنيه داخل هذا الحي، وتم استمرار واستمر الذائقه الفنيه لهذه الساكنه بما يعبر عن هويتهم، وهذا امر هم يفصلون فيه. مساله اخرى، وانا اتحدث فقط عن كيف يمكن ان نشرك الساكنه في الاهتمام بالشان الثقافي التراثي. نتحدث عن تجربة مدينة الصاورة في المغرب، والتي سألتني نحلة عنها قبيل لحظات. هو أنه مهرجان مثلا قناوة، هذا المهرجان العالمي الذي يجمع نعم صح. لازم نجيب باش كان والله العظيم لا نخاف نجي طراف يا جدك. لا انا قاعده وحده تاع قناوه خرجت من حبال عقلي يا جدك. جيت مسخر بينا، اقسم بالله. راكونتار تاع العام اللي فات جاو تاع اللي خرجتكم من السوجي، جاو راكونتار جاو باش يديروا ساعه برك، حكمت زرينهم اورغانيزيت لهم كل يوم. انا جيت انفيدي برك وليت نورغانيزي قعدات قناوه سمانه كامله 10 ايام يا ولدي، الليل مع النهار. مسألة كيفاش يمكن للمواطنين والافراد انهم هم يحملوا الهم ديال التراث وديال التاريخ. مثلا تجربه مدينه الصاوره كانت تجربه جميله حتى على المستوى المغرب، انه تم جعل تاريخ مدينه الصاوره والهويه ديالها ديال قناوه تم جعلها كفرصه استثماريه لساكنه المنطقه.
بحيث انه مثلا حينما تسال الاب او الام تجد دائما انه في ميراث قناوه او تاريخ قناوه ومدينه الصويره هو فرصه لتحقيق عائد مادي، وبالتالي الحرص على الحفاظ على هذا التراث ينطلق من نزعه انه يشكل عائدا ماديا لهؤلاء الساكنه، فبالتالي هم يحافظون على التاريخ ويتحدثون عنه ويحاولون تسويقه ما امكن لجذب السياح، وبالتالي خلق حركيه اقتصاديه. الشاهد هنا هو انه حينما نجعل التراث المحلي سواء الشفهي او المادي فرصه استثماريه، وهنا نتحدث في هذا السياق الحالي في المغرب كانت هنالك المناظره الوطنيه للصناعات الثقافيه والابداعيه والتي تم الحديث فيها عن المقاومه الثقافيه، كيف يمكن ان نجعل الثقافه والتراث اليات استثماريه لتحسين الداخل المادي للافراد، وهذه اليه مهمه ان تم اعتمادها في سائر البلدان ستجد ان الافراد حتى في تنشئتهم الاجتماعيه لابنائهم تجدهم يلقنهم معنى التراث معنى التاريخ، كونه يشكل فرصه له لتحقيق استقرار اجتماعي مالي على المستدام. ويعي جيدا انه الجيل المقبل حينما يحافظ على هذا المكسب ايضا يضمن لنفسه استمراريه هذا العائد المالي في سياق نتحدث فيه عن العولمه، يعني ان الكل محاولات مستدامه ومستمره الى خلق تنميط للعالم في هويه واحده. نجد ان العالم العربي وشمال افريقيا تجده يتميز بهويته الثقافيه المميزه التي لا تجدها في اي بلد سوى في شمال افريقيا، كونها لها روابط مهمه، فبالتالي ان نحافظ على هذا التميز هو فرصه استثماريه. صحيح انه اليوم نحن نعاني على مستويات مثلا الاقتصاد الصناعه وهذا، لكن ان نجعل من التراث والثقافه مدخلا اقتصاديا للتنميه المحليه ايضا يساهم بشكل كبير في دفع الافراد للحفاظ على المحيط المحلي الذي يقطنون به. وشكرا. يعطيك الصحة صاحبي. برافو، شكرا. السلام عليكم صديق بليزير، والله صديق بليزير باسكو قريب يأذن عندنا. تفضل صاحبي. الله يسلمك. بون حبيت برك نحكي اون كونكلوزيون كاع واش قلتو. نبدا بخويا محمد حكى على ليتيد اسكو ليتيد سوسيولوجيك وهذه الامور. هي لو كنشوف ليستوار تاع الجرافيتي ولا ديجا هي حركه تمرديه، دونك ويحكي على الستريت ارت، دونك هذه هي لا فيزيون. كما قال خويا المعماري سي شاكان سون فيزيون، كل واحد ديسيناتور عنده واحد لا فيزيون تيبا. واستغفر الله، انا لو بوين اللي حبيت نهضر عليه ماشي هذا، حبيت نحكي على لو باتريمون لي كونسيرفي بار اليونيسكو. باغ اكزومبل لو كنشوفوا الصحراء ديالنا كاين الرسومات الصخريه، وهذو الامور لو كنروحوا لهم نلقاهم ديجا توشي باغ لاتريمون، ديجا مصورين فيهم كما قلت مقبل نسيم زايد نسيمه شي با تيقال الحب ولا ماشي حب. فوالا وهذا لو بروبليم سيكو هذه ماشي مرا عريانه راهم كسروها تيبا، هذا حجر هذا 3 مليون افون ليستوار، بروبليم تاع وعي. نشوفوا ثاني في غرضيه لي زيفينمون اللي صراو صافي 4 ولا 5 ديجا دي باتريمون كونسيرفي بار اليونيسكو كسروهم كاريمون راحوا تيبا، وما كانش اصلا دي ريستوراسيون دوك راحوا ديريكتومون. هذو الامور مع لو بروبليم سي كو بارطاجي اونتر لي بيرسون و ليتا اوسي، باسكو ما كانش ليجيسلاسيون، ما كانش تشريع، كانش قانون. لو نقولوا على القانون مثلا كاين الماده تنص على كذا وكذا، لكن تطبيقها ما كانش، هذا هو المشكل فهمتني. وثاني ثقافه الانسان الوعي، احنا طفل كما قال جمال مقبل، احنا عندنا واحد هذا سمحوا لي هذا ماشي تطرف اسلامي، مش ما عنده حتى علاقه مع الاسلام، وهذو دو جان اللي كانوا ديجا سبونطاني خلاص الدين في زيد خمم كل واحد. نو هادو ديجا لي جان هذوك ما عندهمش علاقه اصلا مع الاسلام. ماشي با الاسلام شكون اللي يقول باللي مرات تكسر ولا مرات تضرب، ما على وين راكم تشوفوا فيها في الاسلام، شنو الاسلام هذا. وهذا اللي ميم بيرسون لو كان يروح على ليترونجي باغ اكزومبل لو كان نقولوا هنايا ولا في لاغريس ولا في اليو اس، يروح يصور قدام لي باتريمون ويدخل لي ميزي ويخلص دي تيكي دو 50 اورو باش يشوفهم ويدير دي سيلفي تما تبا. بصح في بلادنا احنا ما نحبوش الاختلاف، ما نحبوش التعايش، وكما قالت الاستاذه نهله لازم هذا هو.
دونك الفكر تاعنا لازم يكون اوفر. قال لك ربي في القران وابتغي فيما اتاك الله الدار الاخره وتنسى نصيبك من الدنيا. سي كوا الدنيا سي كوا انك تخدم وتكون روحك. ولا الفن هو بالعربي يقولوا كل ما يدخل على شيء زانه، يعني واش ما حسنه حنا. وهذه داخله كومبلي في l'animation visuelle. L'animation visuelle, quel que soit, il passe vert, il passe bleu, un dessin, une mosaïque في الحيط في الدروج كما قال الاستاذ مقبل. الشيء كيكون يمشي باغ اكزومبل هنا في اسطنبول. نحكي هنايا بيرسونيلمون التقسيم ما كاش اللي ما يعرفش تقسيم. ديجا غلطه هاي لك، لو تاع غلطه مورايا غلطه سي ما تقدرش تمشي فيها في الليل باسكو سي ان سبيتار. كاين اللي يشطح، كاين اللي شاد لا ميوزيك، كاين اللي ديسيني، كاين اللي نديسيني روحو واقف. علاش ما عندناش هادو لي تروك؟ ما عندناش بزاف، ما عندناش، ما كاش ليكزيستي في المروك. بالك شويه في لا بلاص دو مراكش هكذا مسيو يوسف. نعم مراكش هادو كاين شويه مي لو مالور سيكو ما كاش في الجزائر كاع ما عندناش هادو الامور. علاش؟ باسكو ما عندناش ثقافه تقبل الراي الاخر ولا تقبل الشخص الاخر. وهذا الشيء اللي حكى صافي 2 جور لازم نربوا اولادنا على نظريه التفكير النقدي. انه كيقول لك باللي راك غلط ماشي معناها باللي راني كافر ولا ملحد ولا خرجت لك من الاسلام ولا حاب نخرجك من الاسلام. بنحكي على هذا الكوتي عادي خطا من وجهه نظر ولا من زاويه نظرك الشخصيه. انت عندك زاويه نظر، انا عندي زاويه نظر. احنا قرينا في السينما انه كل ما تغير زاويه نظر الزاويه في السينما راح تخرج بلان جديد. دونك راح يكون عندنا سان جديده وراح يكون في عندنا فيزيون اخرى وراح يكون عندنا افكار واحده اخرى. هادو هم انا شويه كاع جبتهم مع بعضهم باسكو راح نسحر. سمحوا لي قال لي 10 مينيت. ميرسي بوكو، الله يحفظكم. بصحة سحورك. الله يسترك. يعطيك الصحه. بخير رفيق، يعطيك الصحه خويا زين. كاين جمال كاين واحد الهضره انا نهضروها نقولوا باللي لو ستريت ارت سي ان لاك دو فونداليزم. لا خطا. يقول لك خرج على خاطر بغاو يهضروا على كذا وكذا. درو غادي نهضروا استوار دو لاك ونهلا نورمالمون راه فاقت بها. واش غادي نقول؟ بصح الوقت واه غادي نخلي لو ستريت لو ستريت برك كابرين على لو ستريت خرج او مكسيك لور دو لا ريفوليسيون مكسيكان. الثوره المكسيكيه رسموا des figurines comme quoi il voulait accentuer le taux de liberté et de conscience عند العباد وعند الشعب تاع المكسيك. هذا ما كانش فونداليزم ماشي دو سويت. اي سور سو نقول لكم انا ماشي وقت السحور بصح جوعت. السلام عليكم. ودعوا اليوم ليله القدر. ميرسي. اليوم ليله القدر. دعوا الجمال صافي كرون دعوا الجمال دعوا الجمال باش يتزوج اليوم ليله القدر. دعوا له ايه طبق علينا. هيا شك ماي هيا امشي. السلام عليكم. صافي فركم صافي نومي ممتاز والله. صافي نومي ممتاز. السلام عليكم. يعطيكم السلام الصحه. عليكم. كاين جوست ان بتي بوين نهلا اذا ما باش اسكو تبارطاجي معايا فيه ليدي و نو. جو بونس كي لي طون وين لازم نكادريو هذا لو تيب دو لار لو تيب دار دي ستركتور في الغوفرنمون ماشي غير قوانين اكسيتيرا. يكون تقنين فعلي لهذا لو تيب دار باسكو يكون سوا تابع لوزاره الثقافه باسكو هو داخل في التراث اكسيتيرا، سوا يكون داخل في التوريزم. باسكو علاش؟ باسكو هذا لو تروك راح يفا انسيتي لي جون ا فيزيتي هادو لي ليو اكسيتيرا. دونك ميم هادو لي زارتيست راح ميم بوكو بلوس راح يديروا لا بروموسيون للجزائر في كوتي توريزم. دونك ميم المينيستير دو توريزم قادر ils peuvent bénéficier من هادو لي جون طالون لي جون ارتيست باش يديروا لا بروموسيون دو توريزم الجيريان. دونك جو بونس كي لي طون دو كريي اون ستركتور ولا اون ادمينستراسيون ولا ان سيرفيس في المينيستير اكسيتيرا اللي اطر هذا الشيء ويدافع عليه وما يخليهش يصراو له واش راه يصرا دوكا وهو اللي يدافع عليه. ما يخليش الشعب يروح يدافع على هذو لي جون باسكو على بالنا في العقليه تاعنا الشعب كل واحد يقول لك تخطي راسي وديجا على بالك اللي يروح يديبوزي بلانت وبعد يبدا في حسيفه يبدا منا ما كاش اللي يحميه. دونك كل واحد يخاف على روحه. دونك جو بونس هذه لا ستركتور هي اللي راح تكفل بهذه الامور. سي اون ايدي وما على باليش اسكو تشاطريني فيها الراي منو. راني 100% داكور معاك. بصح لا ريبونس ديالي c'est que au lieu de créer encore une nouvelle structure, nous pouvons simplement accepter le fait qu'il y ait une transversalité des disciplines. Ou je contrôle la question de une équipe avec plusieurs compétences. Si tu fais un architecte, fais un ingénieur, fais un artiste,
فيها historien, فيها archéologue. Donc cette question-là, c'est juste une question d'échelle et elle va être transcrite à l'échelle d'un ministère. C'est-à-dire que les ministères لازم يتعلموا يخدموا كيف لازم يتعلموا يديروا de la coopération entre deux ministères. Et malheureusement, ça c'est quelque chose que j'ai souvent soulevé dans le cadre d'événements, que ça soit le tourisme ou la culture. Souvent ما تسيبهمش يخدموا في رحبة. Alors que quand on lit la différence, quand on lit plusieurs secteurs, eh bien, on a un résultat, on a des équipes qui sont pluridisciplinaires et on a un impact et aussi des projets parce que ce que tu es en train de proposer est formidable, bien sûr, de pouvoir financer des œuvres artistiques pour que celles-ci deviennent des projets touristiques. Et c'est ça l'intersectorialité. Ça fait partie des objectifs à l'horizon 2030. C'est ce qu'on appelle les objectifs du millénaire et du développement durable. اللي يخليو كل واحد يسيب بلاصتو في المجتمع ويخليو gagner beaucoup de choses positives, se réaliser et avoir un impact notamment sur la dimension culturelle, mais aussi sur le vivre ensemble et la dimension de la paix. Les haja elle fait partie de ces objectifs-là. Donc il faut favoriser l'intersectorialité, il faut favoriser le modèle de travail société civile, publique et privée pour pouvoir avoir un résultat. Et j'espère que cela fera partie, en tout cas, des nouveaux textes de la Constitution. Enfin, je ne sais pas ce qu'il en est. Est-ce qu'ils accordent une place à la société civile et à ce qu'elle pourrait faire pour améliorer la mise en valeur à travers la transmission de l'information. Parce que, avant tout, le ministère ou le tourisme ou la culture. Une petite friche, elle est abandonnée, mais bien une petite fresque murale. Et c'est comme ça que ça commence. Donc, c'est un travail participatif qui va faire intervenir des gens du ministère, des cellules du ministère, mais ils ne peuvent pas réaliser le projet tout seul. Donc, la société civile a un rôle très important dans ça. Inch'Allah, tarja une habitude pour tous les quartiers de l'Algérie et qu'il va y avoir un travail dynamique de valorisation de ce que nous avons, tant sur le plan matériel que sur le plan immatériel, Inch'Allah. معليش بسم الله غير يا سهله اختي والله غير بالخدمه لا باك بالخدمه وما تكفيش الخدمه لازم الخدمه ولا مبالاه لازم ما تديهاش تولي دونت كار بهضره الناس شوفي لا باك اقسم بالله انت تعرفيها كاين اللي ما يعرفهاش كاين اللي يعرفها حتى ماشي نتاعي هذيك اللي تحتاج انيشياتيف تاعي نخرج ننظف الزبل الحاجات اللي حتى ماشي نتاعي على باك نقسم لك بربي الخطرات الاولين كي تكون وحدك سما وحدك كي اسمع كي الزبل كي الفن المهم في زوج محيط فهمتي على باك نقسم لك بربي اقسم لك بالله غير على باك شغل يشوفوا في واحد باص ولا مهبول وش بيه هذا وش بيه هذا عباك دي فوا يجيبك عباك سبحان الله صح عباك واحد مكريبي شعره لابس قمجه افريقيه وهز ساشي وحده فهمتي وحده ويهز في لابوبال في السونتر فيل اقسم بالله غير اكبر انجاز في حياتي درته ماشي كي هزيت الزبل كي هزيت الزبل وسط الوعي الاجتماعي اللي رانا فيه فهمتي استعملت الوعي صح انت راك واعي اي والله صعيبه على بالك طرافاي مورال الجهد النفسي اللي كنت نحكي مع روحي والله غير كان قد هك والجهد العضلي اللي نهز به لابوبال كان قد هك نخدم مع روحي مع نفسي مع مخي اكثر من ما نخدم في ارض الواقع علاش باش نقدر نخرج ننظف برا وهذوك اليوم يقولوا باص ولا هبل ولا وش فيه هذا ولا راهو حبيبان ولا لاعب انا مثقف باش نولي انسان ما يباليش بهم كنت ندير كيت تاع موسيقى ندير نواظر ما نسمع حتى واحد ما نشوف حتى واحد نهز شكارتي تاع الزبل نقسم لك بربي كانوا ايامات على باك شوفي الله اعلم اكبر كوراج اعظم كوراج زعما با درتو هو كي هزيت التليفون هكا ودرت سالفي مع شكاره زبل اللي لميتها عباك راهي صعيبه في الجزائر ما نكذبوش صعيبه في الجزائر تخرج ديسيني حيط واحد يجي يقول لك يا كافر واحد يجي يقول لك يا اللي فيك واحد يا ماسوني نهضروا بكل صراحه في اي ثاني صعيبه تخرج تهز الزبل
على بالك كون ما تعرفش تلعب على لي زيموسيون تاع هذوك الناس، اقسم لك بالله غير يطرشوك بالحجر نورمال. لازم هذيك الحاجه اللي راك دير فيها تحلويها لهم بالضحك والابتسامه باش يتقبلوها ويامنوا باللي هذيك حاجه مليحه ليهم والجزائر ولولادهم، زعما كي يخرجوا يشوفوا رسمه باهيه ولا اسباس فار ولا ما كانش بوبال في الطريق. اي والله غير الله اعلم اي انسان خص باش يخرج يدير زعما رسمه في حيط ولا باش يهز بوبال يقرا شويه علم النفس ويقرا شويه المجتمع الجزائري. والله ما نعرفها بالك اني Je pense que لازم bon après le corona etc لازم des gens ils prennent la responsabilité هذه وين يدوا l'initiative يديروا des associations ولا يديروا des trucs اللي يبداو هما يدوا la responsabilité باش يدافعوا على هذو باغ اكزومبل كيما حتى تاعي ولا يدافعوا على هذو لي فريسك ولا يدافعوا على ستريت ار ولا الجرافيتي n'importe quel truc هما يدوا la responsabilité باسكو كون نبقاو هكذا كل واحد يستنى الاخر باش ينترفيني ما راح ندير والو. دونك il est temps de prendre ses responsabilités وكل واحد يحس بروح المسؤوليه ويدير ان با اون افون باسكو كيما نقولوا دائما خطوه رحله ال1000 ميل تبدا بخطوه. وبالتالي جو بونس il est temps باش يصرا واحد لو شونجمون فكري وفي العقل تاع المجتمع الجزائري خاصه والمغاربي كمجتمع عام. ان شاء الله باذن الله. نهلاكش معنا في الدقائق الاخرين تاع اللايف يوسف. امين يا ربي، امين ان شاء الله. وزيدوا تعيوا لنا الليله 27 يا جدك بالك يتهلا فينا ربي. غير تنجح ان شاء الله علينا كامل كل مؤمن ان شاء الله. الاخرى تاع اللايف راني حاب انا تقراي. Oui, alors plusieurs jeunes artistes se sont relayés l'appel de restaurer sous peu la fresque détériorée cette semaine à Alger par un groupe d'abrutis se présentant comme islamistes en guerre contre les expressions maçonniques. نكمل نقرا كل كملي شويه هاي صغيره ماشي كبيره. Le groupe de malfaiteurs a choqué les Algériens. Certes, la fresque détériorée n'a pas valeur patrimoniale. Elle servait juste à cacher une face hideuse d'un immeuble, mais le geste maléfique est porteur d'un discours extrémiste nourrissant une aversion maladive de tout ce qui est art. Les internautes ont exprimé une colère contre la passivité des services de sécurité face à ce geste barbare commis en plein centre de la capitale et en face de deux institutions étatiques, le Parlement et la Wilaya. L'article de Abdelhamid Laibi, c'est exactement ce que je disais au début de cette conversation sur le processus de patrimonialisation que le fait qu'il ait été détruit, maintenant il manque au quartier. Donc il ne l'était pas et il est devenu un patrimoine de quartier. Et ce qui aurait peut-être permis de le protéger de façon plus sûre, c'est certainement la façon de le classer. Parce que entre ce qui est patrimoine et entre ce qui ne l'est pas, il y a un tout petit chemin qui se fait et c'est celui du classement administratif d'abord national quand cet objet a une valeur universelle avérée et lorsque cette valeur plutôt, excusez-moi, je me suis trompée. Quand il est national, c'est qu'il a une valeur pour le territoire dans lequel il s'inscrit. Il peut être régional ou simplement local. Il n'est pas obligé d'avoir un sens pour tout le monde. Simplement, s'il a un sens pour les gens qui vivent dans ce quartier, eh bien, il mérite de devenir un patrimoine. C'est pourquoi le processus de patrimonialisation est très important, tant sur la dimension symbolique que sur la dimension réelle. Et je pense que grâce à toutes les réactions des internautes, grâce à la mobilisation citoyenne, grâce aux artistes qui acceptent de restaurer la fresque, eh bien aujourd'hui, cette fresque est devenue un patrimoine de la ville d'Alger et j'espère qu'elle va être administrée comme telle. ربي ان شاء الله يعطيك الصحه. ميرسي بزاف برافو. النعمه ويوسف رانا في الدقائق الاخيره تاع اللايف. كش ما عندكم كلمات اخيره راكم اولا مهم جدا ان الموضوع يطرح للنقاش لانه
يعني تاريخيا اساس تغيير العقليات هو أو انه نطرحوا الموضوع للنقاش وانه يكون مدار حوار. واكيد انه عدد من الافراد اللي تبعوا اللايف واللي غادي يشوفوا اللايف غادي يطرحوا فكره معاكسه، لانه الاشكال اللي كاين في المنهاج التعليمي سواء في المغرب او في الجزائر او في دول شمال افريقيا، وانه كنتلقنوا من صغرنا وجهه نظر واحده. والمساله اللي هي مهمه في اعتقادي هي المدخل الاساسي، وانه يجب ان نعي انه راه ما كايناش حقيقه واحده، هنالك الحقائق. اليوم السعي للبحث عن الحقيقه هو اللي كيجعلنا اننا نتعصبوا لوجهه نظر وحده ونقولوا انه نحن معنا الحق والاخر ما عندوش الحقيقه، في حين انه الحقيقه هي حقائق. ودائما اعطي مثال بالبنايه التي تقف على 4 اعمده، فلك ان تتخيل العالم يقف على اعمده هي حقائق مختلفه لكن في اجتماعها تشكل اساسا لبناء مجتمعات متينه على اسس متينه. اليوم يجب أن نستدخل فكرة أننا لا نملك الحقيقة وإنما نرى جزءا منها. كيف ما ممكن أن الآخر في أمريكا كيشوف جزء والآخر في أوروبا كيشوف جزء والآخر في آسيا كيشوف جزء. هكذا فقط ممكن أننا نستدخلوا النماذج الفنية المختلفة ديال دول أخرى ونعيشوا بها في سلام، ونشكلوا في الوعي الداخلي ديالنا أنه ما ننتجه نحن من فن يمكن أن يسوق في أوروبا، كيف ما ينتج في أوروبا يمكن أن يسوق في دولنا. وهذا أساسي جدا لتقبل الآخر وبالتالي تحقيق فكرة عيش مشترك والعيش في سلام عالمي نريده أجمعين. يعطيك الصحة خويا يوسف، الله يجازيك، صافي كرون بليزير صاحبي على التدخل تاعك والحضور تاعك تاع اليوم، كثر خيرك بزاف. المعماري ثاني كثر خيرك بزاف، كش ما عندك كلمات الدقائق الاخرى. والله يا اخي انا شوف نتمنى انه من الان يبدا كل شخص فينا يتعلم من العائله تاعو، يبدا بنفسه ويعلم اولاده يعلم خاوته اكسترا تاع مشكل تاع التعايش السلمي في البلاد، لانه كون نخرجوا من هذا الكونسيبت تاع التعايش السلمي يبدا كل واحد يشوف في الاخر باللي غلط، ما راح نديروا والو، ما راح يكون لا تطور لا احترام لا ولا شيء، وراح ندخلوا في حيط بيطون. بون مديت بالبيطون باسكو سي الدومين تاعي. دونك هذه ان بوين. لو دوزيام بوين سي كو هذا لو سوجي اللي طرحته انت، نتمنى انه ما راحش يوقف هنا، راح كل واحد يخمم فيه، ولو لو كان يخمم فيه وحده ويروح يدير فيه ريشيرش وحده ويشوف كاسكي فا ابورتي دو بلوس لهذا لو سوجي وسبيسيالمون للجزائر. باسكو اون غرو راح نهضروا حنا في الكونتكست تاع كيفاش نخرجوا بالجزائر من هذو الافكار اللي داخله على المجتمع تاعنا، لانه احنا نعرفوا بلي في الجزائر المجتمع الجزائري مجتمع مسامح، مجتمع واعي، مجتمع عنده في الراس. دونك كاين بعض الفئه داخله شويه على المجتمع اللي لازم نحاربوها بالوعي وبحراك فكري تاع صح اللي راح نطوروا به. وحاجه واحده اخرى اللي نقولها سي كان لي الشرف اني كنت مع الاساتذه هذو في زوج، نهله ويوسف. جيسبر يجي نهار وين اون فا فيغ ان اوتر ديبا ان شاء الله، بالك في نوتر بلاص ولا ما على بالناش. دونك هذه دنيا. اي ميرسي بوكو، يعطيك ثلاثه الصحه جمال، عطينا لوبورتونيتي باش نهضروا في هذا السوجي. وكاين ان ديرني بوين سي كو يفو با دائما نلصقوا هذو الصوالح في الدين. الدين ما عنده اوكي ريلاسيون بهذو لي زاكت، وهذا سي لو ديرني مو اللي نقوله لك. الله جميل يحب الجمال الشيب يا اخي. المهم كي ترسم حاجه ولا المهم ماكش تعصي فيه ربي ولا راك ما باليش توصل فيه الا كان ميساج نيجاتيف تماك توصل فيه. يا خويا دي مومون ماكش تضر في السيد اللي واحد اخر خلاص، ماكش تضر في واحد اخر سي بون. دي مومون ماكش تضر في انسان واحد اخر بلار تاعك، هذاك هو الصح. دونك نقول الحريه تاعك تحبس عن حريه الاخرين. السلام ورحمه الله. واختلاف المنظور يتغير باختلاف وجهه النظر، دونك هذه حاجه معروفه. جو بونس اللي قراو بيرسبكتيف اكسيتيرا مادام راهي على بالها واش نقول. دونك يتبدل لا بيرسبكتيف بلي بوين دو فويت. يا خويا كثر خيركم ليكيب زينه، جيسبر يكون عجبكم. يعطيكم الصحه. شكرا جمال بور l'invitation. يا ودي ما شكرا. ميرسي يوسف بور شكرا لك نحلة على الدعوة، وجد سعيد جدا أن أشارك معك في هذا اللقاء مع جمال ومع المعماري. فعلا كنت سعيد بهذا النقاش الحضاري الذي يجسد عقلية الشباب الجزائري المغربي الواعي. امين. الله يجازيك. بارك الله فيك. بارك الله فيك. خليوني ندير لاكلوفير تاعي دركا. ليكيب الزينه على بالكم باللي اللي راتي اللايف تاع الزيد خمم يضرب فيها 404 باشي مبيا كالسيبرون، ويضرب فيها ميتسيبيشي مبيا دوار الرقاد، برويطه دلاء وبرويطه في الكوس، كارطونه كوكيز وقرعامه وطاس تاع شاربات، يضربهم كيما راهم ويزيد يفينيها بحبه دواء تاع الرقاد.
وما ينحيش ندامه وما يقتلش ندامه تاع كي راكي اللايف تزيد خمم. مالا ليك بزينا بالكم تعطيو لي لايف وكل ما شاطاتو لي بروجي تاع زيد خمم. زيد خمم في الفيسبوك زاد اي دي اسباس كا اش ام ام ماجيسكول في الفيسبوك ايدونتيتي فيزيوال حمراء. تبعوا زيد خمم في اليوتيوب زاد اي دي اسباس كا اش ام ام شان يوتيوب في اليوتيوب. تبعوا زيد خمم اروباز زاد اي دي كا اش ام ام مينيسكول لاصقه في بعضها في الانستغرام زيد خمم. ليكيب زينه بالكم تراطيو بالكم تراطيو لي لايف تاع زيد خمم راه كلشي مسايبي مور رمضان ان شاء الله ولا مور الكونفينمون نطلع كلشي في اليوتيوب. بصح درك اللي يحب يفوت لي لايف القدم 28 حلقه ولا نورمالمون اليوم الليله 27 و28 حلقه ثم رانا كيف ليكيب الشيخ المهم جيسبر يكون عجبكم الحال جيسبر تكونوا استفدتوا الحمد لله يا ربي كي يزيد خمم راه يدير فيه بزاف حوايج. اسمع ماشي سي اشا ويخمم عليا قال لي الفو باسي لا بيب تاع سفاري باينه نكملوا بها. جيسبر يكون الحال ليكيب جيسبر تكونوا استفدتوا الحمد لله كي يزيد خمم راه كيما يقولوا هذوك تاع العربيه الفصحى راه تطرق هكا يقولوا تطرطق راهي تطرق في المواضيع الفنيه الثقافيه في الاقتصاد في كل شيء اللي كيبزينا لازم ديروا في بالكم باللي كل النشاطات والبروجي كيما راهو تاع زيد سبونسوري مع من عند ماشي مع من عند واحد الحاجه اللي يقولوا لها سفاري براند ليكيب سفاري وراهي سفاري نروحوا لهنا ونديروا هكا سفاري براند ليكيب تاع كل ما راهو افريقي تاع جمال خلفاوي يا صاحبي ما يديرش صور جمال لازم يدير بزاف الباي هكا ليكيب. كثر خير ربي كثر خير سفاري كثر خير ليكيب تاع زيد خمم كيما راهي ان شاء الله راكم تستافدوا وان شاء الله يعجبكم الحال. واللي حب يكونتاكتي يوسف هاوكي الفيسبوك تاع يوسف واللي يحب يكونتاكتي المعماري هاي لاباج تاع المعماري بي ار واللي يحب يكونتاكتي نهله هاوكي الفيسبوك تاع نهله نايلي واللي يحب يكونتاكتي محمد كرور وحب يزيد يناقش وحب يزيد يتعلم منه هاو فيسبوك تاع محمد كرور واللي يحب يكونتاكتي رفيق تاع قبيله هاوكي فيسبوك تاع رفيق رفا ارتاك بخوش باش ما نظلموا حتى واحد وما نحرق حتى واحد من الحساب وحنا في حنا. واللي يحب يعرف الانيشيتيف تاع حتى وماشي نتاعي هاي حتى وماشي نتاعي واللي يحب يبعث لي اي ميساج راني باذن الله تعالى مستحيلات السبع يفوت ميساج بلا ما نريبوندي عليه. بصح هنايا في الانستغرام تاع جمال خلفاوي ماشي في الفيسبوك تاع زيد خمم ماشي في الانستغرام تاع زيد خمم هنايا انستغرام جمال خلفاوي. صليوا على نبينا ودعيوا لنا اليوم سيدي 27 ودعيوا لنا نتزوجوا هذا ما كان ليكيب والله غير صون في غرون بليزير على اللايف تاع اليوم والله غير راني بزاف فرحان والحمد لله يا ربي يزيد خمم البيت نتاعها هاشتاغ الجزائر ما خير ما لها الامور كامل ان شاء الله راهم في الخير. وانا نعوذ بالله يمكن انا نثق في ربي سبحانه ما نثق فيه حتى واحد. انا نامن باللي ربي كون ما شافش باللي راح تخلق واحد الجيري هكا مليحه ونظيفه ومبنيه بيان وكلش فيها هكا ريقلو كيما رانا نشوفوا اليوم في دبي وفي الترك اقسم لكم بالله كون ما جاتش راح تصرى هذه الجزائر وكون ما ناش حنعيشوها وكون حنا بعدو نتمتعوا فيها ان شاء الله كما شويه من عمرنا دقه ويعيشوا فيها ولادنا والدنيا. اقسم بالله بالثلاث لا يخلي وقتنا زعما شوف 2 سوايع و10 دقائق ما يخليهاش تضيع في باطل ربي ما يخليش يوسف من المروك يهضر هكاك في باطل ربي ونهله تهضر في باطل ربي والمعماري ورفيق وكرور محمد والناس اللي كانت تتبع اللايف. ربي سبحانه حليم كريم وقالك حرمت الظلم على نفسي كون شاف باللي ما فيهاش راي ما يخلق لا زيد خمم ما يوفقني فيها ما يخلي الوقت ما يرضاش الوقت هذا يضيع في باطل ربي ما دام هذا الوقت راه يروح ثم اقسم بالله غير باذن الله راح تصرى اليوم ولا غدوه الجزائر اللي رانا حابين ان شاء الله هذا ان شاء الله تونس المروك كامل نقرا ولا وحده. واسمعوا العام الجاي راسي وراسك في الصاوي راك صاحبي نهبلوا بالقناوه لا والله لا مرحبا الجاوي وجد الجاوي والبخور الله خير روحكم صحه صحوركم الجزائر وي مرحبا بك وي والله غير ما اسمعوا هذه نسيتها بيشك باينه باللي مرحبا بك ارواح صاحبي اصدم برك قول سي نورمال راهي بلادو يا صاحبي واش بيك. شكرا الله يحفظكم والله في رواحكم ريقي شاحه ليكيب راه الصحر باي
صح سحوركم، صح عيدكم، رمضانكم. يا باي باي. ليكيب زينه اللي يحب يدخل الجروب تاع تيم خمم في فيسبوك يدخل TEAM اسباس KHMM. كاين 13 ناظمين، كل واحد يدير 3 بوست في السمانه في عديد من الاختصاصات باش انتم تثقفوا بالدارجه الجزائريه ببلاش. المعرفه للكل بالدارجه الجزائريه، وزيد خمم. والسلام عليكم. Mm-hmm.